السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا دابا ليكزارسيس دابليكاسيون ديال لوردر اي اوبيراسيون، يعني كامل لوردر اي اوبيراسيون عنده علاقة بالكومباريزون، يعني بالمقارنة. الأسئلة اللي كتجي فيها هي كومبار، يعني قارن. حنا عندنا أول سؤال، هذا تمرين مهم بزاف كيكون عندنا تا في الفصل. أول سؤال هو كومباري لو راسين 3 راسين 13. En comparant 2 racine 3 racine 13. إذا هذا هو أول سؤال، وطبعا أهم سؤال أنتم غتشوفوا علاش أهم سؤال. إذا باش نكومباغيو جوج الأعداد فيهم راسين كاري، اش كنعملو المربع ديالو. طبعا أنا من المربع ديال 2 راسين 3 كما قلت لكم كنعملو الأقواس، 2 أس 2 جذر 3 أس 2 أس 2 هي 4 في جذر 3 أس 2 هي 3، 4 في 3 هي 12. racine 13 au carré est égal à 13. إذا غنقارنو بعدا المربع ديالهم 13 supérieur ou égal à 12. Alors, puisque عندنا 2 racine 3 racine 13 أكبر من الصفر، ممكن أنك تزيد هادي puisque racine 13 و 2 racine 3 supérieur à 0 يعني أعداد موجبة، كيبقى عندنا نفس الترتيب، يعني 2 racine 3 على puissance carré. لا قلبتو، 13 هي racine 13 à la puissance carré supérieur ou égal à 2 racine 3 à la puissance au carré. Donc 13 donc racine 13 supérieur ou égal à 2 racine 3. علاش بقى نفس الترتيب؟ طبعا الا كانوا اعداد سالبه غيكون غيتغير الترتيب ديال هادي supérieur غترجع inférieur، ولكن عندنا racine 13 2 racine 3 بوزيتيف، الوغ غيبقى عندنا نفس الترتيب وغيبقى عندنا نفس الرمز. مزيان نمرو للسؤال الثاني. on déduire comparaison on déduire la comparaison c'est qui suit، يعني ديال الأعداد التاليين. نبداو بالعدد الأولاني moins 2 racine 3 moins racine 13. مزيان، حنا عندنا دايما ملي كيقول لي ديدوير يعني استنتج في الرياضيات هو انك دايما كترجع النتيجه ديال السؤال السابق. نتيجه السؤال السابق شنو عندي قلنا racine 13 supérieur ou égal à 2 racine 3. هذا كنسميوه لوبوزي، هذا لوبوزي ديال 2 racine 3 فحال لوبوزي moins 7 et l'opposé du 7 et moins 13 l'opposé. طبعا عملنا الفقره ديال لوبوزي، الفقره ديال لوبوزي اش كتقول لي ان الترتيب كيتغير ملي كنعمل لوبوزي تيعاد. يعني دابا غنعمل المقابل هو لوبوزي ديال moins racine 13 l'opposé ديال moins 2 racine 3 l'opposé 2 racine 3 هو moins 2 racine 3 l'opposé ديال racine 13 هو moins racine 13. إذا الترتيب كيتغير يعني الرمز كيتغير. نمرو دابا العدد اللي موراه اللي هو 2 racine 3 moins 5 et racine 13 moins 5. دابا علاش هاد الدرس ملخص لنا فقرة كاملة ديال لوغد اي اوبيراسيون؟ هنا عندنا طبعا الجمع. قلنا هنا عندنا من السؤال الأول 2 racine 3 أو غنبداو باللي عندنا تما 2 racine 3 معندناش حنايا 2 racine 3، عندنا racine 13 هي الأولى supérieur à 2 racine 3. إلا مشينا ونقصنا 5 من الطرف الأول نقصو 5 من الطرف الثاني وما يوقع حتى شي تغيير، غيبقى الترتيب ديال الرمز كما هو.
نمرو المثال اللي موراه. 1 moins 6 racine 3 et 1 moins 3 racine 13. مقارنة ديال هادو، حنا شنو عندنا من خلال d'après la question 1 on a شنو عندنا حنايا؟ عندنا racine 13 supérieur à 2 racine 3 ياك؟ نرجعو نشوفو ياك. إذن غنشوفو العلاقة ما بين racine 13 و moins 3 racine 3. العلاقة شوف دايما ملي يكونوا عندنا أعداد حدود وإلا كان عندنا واحد العدد كيتعاود، هذاك ما كنقارنوهش، هذاك إما كنزيدوه إما كنقصو. يعني عندنا واحد هذا ماشي مشكل. شنو غنعمل دابا؟ غنشوف 2 racine 3 واش عندها علاقة مع 6 racine 3. واش عندها علاقة مع 6 racine 3؟ هنايا moins 6 racine 3 ماشي 6 racine 3 3 racine 13. غنشوفو بلا مو، غنشوفو العلاقة ما بين 2 racine 3 و 6 racine 3. 2 racine 3 إلا ضربناها في 3 غدينا 6 racine 3 لأن 2 في 3 هي 6. ولا 13 racine 3 racine 13 racine 13 إلا مشينا ضربنا racine 13 3 غتساوي لي 3 racine 13. إذا عندهم نفس العدد ضربناه مزيان. إذا هنا غنضربو في 3 وهنا غنضربو في 3. لأن هنا غنحصلو على 3 racine 13 وهنا غنحصلو على 6 racine 13. وطبعا غيبقى لي نفس الترتيب، علاش؟ حيتاش ضربت في عدد موجب. طبعا هذه الفقرة ديال الضرب ديال l'ordre et multiplication. مزيان. عندنا دابا شنو غنعمل؟ حنا عندنا هنايا موان، إذا ضروري خصنا نعملو موان. إذا نعمل موان 3 racine 13 وهنا موان 6 racine 13. شنو يوقع من الترتيب؟ غيتغير الترتيب لأنني عملت لوبوزي، يعني المقابل من العدد. مزيان. دابا غنزيد واحد في الطرف، غنزيد واحد في الطرف الثاني، ما غيتغير حتى حاجة. وطبعا هذه هي المقارنة الأعداد اللي عطاني. مزيان. كي اللي غيسقسيني يقول لي أستاذ كيفاش عملتي؟ لا علاش زدتي ديك واحد في الطرف؟ كيفاش زدتي واحد؟ حنا عندنا موان 3 racine 13 إلا زدنا عليه واحد، الكتابة ديالو ممكن أنها تغير إلا بدلت كل حد بدلت له الموطع. يعني هاد الحد رجعته هو الأولاني رجع زائد واحد، وزائد إلا كانت في الحد الأولاني واخا ما تكتبهاش ناقص 3 racine 13. وطبعا كذلك واحد ناقص 6 racine هنايا racine 3 هنايا racine 3 هنايا racine 3 لا racine 3 هنا racine 3 هنا racine 3 هنا 6 racine 3 هي نفسها moins 6 racine 3 بلس. يعني ما كيتغير والو، غير إلا غيرنا الترتيب غير ما نبدلوش الإشارة للحد وصافي. هذه هي أهم حاجة. دابا غنمرو من المثال الآخر. المثال الآخر عاود فقرة كانت عندنا في الدرس. دابا غنعملو comparaison comparons 5 sur 2 racine 3 5 sur racine 13. مزيان. حنا دايما ملي يكون عندنا المقام كنمشيو نشوفو مقارنة د المقام، عاد ديك الساعات نقلبوه، عاد ديك الساعة نشوفو شني في البسط. أول حاجة قلنا هنايا عندنا racine 13 supérieur à 2 racine 3. كاملين هادو اللي عطيتكم هنايا عندهم علاقة بالسؤال الأولاني. إذا racine 13 supérieur ou égal à 2 racine 3. إلا مشينا عملنا المقلوب، أن دايما خصك تعمل المقلوب. إذا عملتي المقلوب خصك تعمل المقلوب من الطرف الثاني. حنا بدينا كنوصلو لهاد الأعداد اللي عندنا هنا. طبعا إلا عملت المقلوب ضروري خصني نقلب الرأس. ماشي هادي الأولى. دابا خصنا نقص أنا هاد 5 هادي. طبعا باش نحصل على 5 في البسط خصني نضرب في 5.
ثاني إلا ضربت 1 في 5 عطيني 5. إذا غنضرب في 5 في الطرف الأول وفي الطرف الثاني. طبعا إلا ضربت 5 نحصل على 5 غاسين 13 سيغ غاسين 13 و 5 سيغ 2 غاسين 3. وطبعا كيبقى الرمز كيما هو لأنني ضربت في عدد موجب. ممكن أننا نعتمد ك 5 supérieur à 0. دابا غنمرو comparons 1 sur 2 racine 3 plus 3 et 1 sur 13 plus 3. دابا غنشوفو حنا قلنا طبعا السؤال الأولاني قلنا racine 13 supérieur ou égal à 2 racine 3 ياك هادي الأولى. إذا في المقام قلنا دايما ملي يكون عندي مقام وبسط كنقارن المقامات. المقام باقي ناقصني هنا زائد 3 وهنا زائد 3 يعني غنجمع racine 13 plus 3 و 2 racine 3 plus 3. إذا أنا جمعت غير مع 3 ما يوقع لي حتى شي تغيير من الرمز غيبقى الرمز كيما هو ياك. مورا شنو غنعمل عاود غنعمل المقلوب ديال racine 13 plus 3 والمقلوب ديال 2 racine 3 plus 3. ديما ملي يكون عندي مقام كنقارن المقامات وكنعمل المقلوب. إذا كان عندي عدد مضروب فوقي غنضرب. طبعا هنايا غيتغير الرمز لأنني عملت المقلوب. دابا غنمرو المثال اللي بقالي الاخراني comparons racine 3 plus 2 racine 3 et racine 3 plus racine 13. مزيان عندنا المقارنة ديال racine 13 قلنا racine 13 supérieur ou égal à 2 racine 3. دونك إلا زدت شنو عندنا هنايا زائد 3 إلا زدت 3 من الطرف الأول نزيد 3 من الطرف الثاني ما كيتغيرش الترتيب كيبقى الرمز كيما هو. إلا عملت الغاسين ما كيغيرليش الترتيب. طبعا الترتيب كيبقى كيما هو. وهذا هو الملخص. هذا اكزرسيس ملخص من الفقرة ديال لوغد اوبيراسيون كاملة. عملنا الضرب عملنا المقلوب عملنا المرافق مهم المرافق وعملنا الغاسين كاغي وعملنا الكاغي. وطبعا شكرا على التتبع ديالكم.